السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اخواتي وحبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي أحسن حال. يجعل صباحكم صباح الخير، صباح الهنا، صباح الرضا. اللهم اصلح حالنا وحال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر اخواتنا في فلسطين. يا ربنا يبارك في عمركم يا رب. اخواتي وحبايبي لو بتشوفوا قناتي لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ربنا يبارك لي في عمركم. اخواتي وحبايبي اللي متابعيني ما تحرمش منكم ابدا ولا من تعليقاتكم الجميله، دايما منوريني ومشرفيني، ما تحرمش منكم ابدا ابدا يا رب. زي ما انتم شايفين كده في اول الفيديو عملنا حاجه حلوه، وكمان عملنا القرنبيط اللي انتم شايفينه ده هيبقى مقرمش كده وحلو بالخلطه اللي انا هعملها له. بسم الله ما شاء الله، وطعمه زي العسل. طبعا احنا هنعمل القرنبيط وهنعمل معانا كمان حاجه حلوه كده علشان خاطر نحل كده بعد القرنبيط. انا عملت الحتتين اللي انتوا شايفتهم دولت اللي هم على الترابيزه دول، والباقي بقى هحطه في التلاجة لما اعمله مره تانية. لو هتغيبي عليه حطيه في الفريزر عادي من غير ما تسلقيه، ما بيسلقوش اي حاجه، وبتطلعيه فوق وبتسلقيه تاني زي ما انت حابه. بتقطعي بقى على حسب ما انت عايزاها كبيره ماشي، عايزاها صغيره ماشي. اللهم صل على النبي. ما تنسوناش يا جماعه في اللايك والشير للفيديو. ربنا يبارك لي في عمركم يا رب، ويصلح حالكم ويريح بالكم ويجعلكم دايما مبسوطين ومستورين، اللهم امين يا رب العالمين. كل سنه وانتم طيبين، وكل سنه وحبايبكم بصحه وخير وسعاده. زي ما انتم شايفين كده قبل ما تعملي اي حاجه نظفي مطبخك وخلي البوتاجاز زي ما انت شايفه كده، علشان ما تبقيش الدنيا مكركبه حوالين منك، وتبقى حاسه ان انت فايقه كده وانت بتعملي اي حاجه على البوتاجاز قبل ما تعملي. يعني ما تقوليش ان انا هطبخ عليه وهيتوسخ تاني، لا، نضفيه الاول وبعد كده اعملي عليه. انا حطيت معلقه من الكمون على القرنبيط وهسيبه بقى يغلي كده. ودي كانت عندي كوبايه مكرونه كنت سلقاها امبارح، بس بصراحه اللهم صل على النبي الانبوبه خلصت، فانا سبتها كده قلت خليها بقى لبكره. احط عليها بقى شويه من اللبن كده ونضربها في الخلاط ونعمل احلى حاجه حلوه كده تدفي كده في الجو الحلو ده، وحاجه زي العسل. خدنا المكرونه ونزلت عليها بشويه من اللبن، وهحط كده افضيها في الحله بتاعتي. انا طبعا كانت هي كوبايه مكرونه بنعمل عليها كيلو من الحليب، واللهم صل على النبي، وبحط بقيه الحليب اهوت زي ما انتم شايفين كده. ديت العزية يا جماعة طعمها بيبقى زي العسل. نزلت كمان عليها بنص كوباية من السكر، والسكر ده طبعا حسب الرغبة، بس هي نص كوباية بيطلع السكر بتاعها بسم الله ما شاء الله مظبوط 100. وكمان بقى لو انت حابة تزودي عادي، بس هو والله نص كوباية بيظبطها زي الفل. هنزل عليها ب4 معالق كبار مليانين من النشا، زي ما انت شايفة كده 4 معالق كبار مليانين من النشا، وبدوبهم في شوية مية وبركنهم بقى على جنب لحد اما اللبن والمكرونة كده يغلوا مع بعض. وهنعمل بقى احلى عزيزية كده، حاجة كده مغذية وحاجة زي الفل. بس خليكي معايا ونشوف هنضيف لها ايه. هنضيف لها المكونات بتاعتها هتعزز من الطعم بتاعها وهتخليها جميلة وزي الفل. خليكي معايا لاخر الفيديو وهتشوفي الطريقة الجميلة ديت، وان شاء الله تعجبك. وكمان هتشوفي خلطة القرنبيط. حطيت هنا حطيت معلقة كبيرة من السمنة البلدي. دي معلقة كبيرة من السمنة البلدي، هي صفرة علشان دي سمنة بقري. وحطيت كمان معايا هنا من الوش اللي احنا بنلمه من على اللبن. لو انت عندك قشطة حطي، ما عندكيش زي حالي كده حطي معلقتين من الوش بتاع اللبن اللي انت بتغليه وتبيتيه في التلاجة وبتاخديه كده. يعني هو الوش بتاع اللبن المغلي ده بصراحة غنيني عن ان انا اشتري قشطة ولا كده. هتدوقي بقى كده اللي هو طبعا مظبوط، بس انا حبيت ان انا ادوها كمان اشوفها. لقيتها بسم الله ما شاء الله مش محتاجة اي حاجة. شوية كده من المورد اللي هو الماء الورد يعني، وحطيهم هيخلوا ريحتها جميلة زي العسل. ما عندكيش مورد الفانيليا تكفي. هقلب النشا تاني كده عشان هي بترقد في قعر الطبق، وبتقلبي كده تصب حبة حبة كده وبتقلبي على السريع علشان خاطر ما تكلكحش معاكي، وهتطلع معاكي احلى شوية عزية كده حاجة زي العسل بسم الله ما شاء الله. القرنبيط بتاعنا على النار جنب مننا كده، واحنا بنقلب على اخرنا كده علشان خاطر ما تكلكحش، وهتطلع معاكي نتيجة زي العسل. اتمنى تجربيها بالطريقة ديت، والله هتعجبك وهتبقى زي الفل ان شاء الله. هحط كمان هحط شويه من الفانيليا. لو انت ما عندكيش موارد حط الفانيليا بتيض يا جماعه، ما فيش اي مشاكل. يعني انا ما كانش عندي المره اللي فاتت وعملتها بالفانيليا بس كان طعمها زي العسل برضه. كده بقى غلت معايا هي تمام. بطفي عليها وبجيب الصينيه بتاعتي وبحط فيها معلقه سمنه كده، وبسيحها بدهن الصينيه كلها بالسمنه كده علشان تبقى بعد كده ما تلزقش معايا. اللهم صل على النبي. الفرن بقى مولعينه، مش
الفرن مش هتولعيه زي الكيكه كده والكلام ده كله من تحت ولا اي حاجه. انت بتدهني الصينيه كويس وبتصبي بقى الخليط ده كله فيها وبنركنها لحد اما تبرد، وبعد كده بنديها وش من فوق ندهنها بقى. هتشوف هنعمل مع بعض ايه، خليكي معايا، ما احنا بنسبق الاحداث ليه، خليكي معايا وان شاء الله هتعجبك الطريقه. اللهم صل على النبي. نفض كده وطلعت الكميه زياده شويه، مفيش اي مشاكل لان الصينيه بتاعتي ديت صغيره، وبصراحه انا ما عنديش واحده اكبر من دي، اللي عندي بقى الاكبر الحروف بتاعتهم عاليه، فانا عايزه اعملها في الصينيه ديت عشان لما تيجي تقطعيها بتبقى سهله معاك وبتبقى زي الفل. مش هنحتار ولا اي حاجه، في طبق في اي حاجه موجوده عندك هتفضي بقيه الكميه اللي عندك دي. انا حطيتها في الحاجات ديت علشان طبعا الولاد بيفرحوا بيها، وزي ما انتم شايفين كده دهنتها بالسمنه هي كمان، وحطيت اللي فاضل معايا زي ما انتم شايفين كده. اللي حطيت عبيت العلبتين اللي هم بتوع الجيل دولت، ولقيت فاضل معايا شويه كمان، حطيتهم في طبق زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله، ريحتها قلب الدنيا. سيبها بقى كده على جنب لحد ما تبرد ونشوف القرنبيط بتاعنا استوى ولا لا. وهحط له الاول شويه ملح كده، وبعد كده اسيبه شويه كمان لسه ما استواش. والعزيه بتاعتي بسيبها بقى كده لحد ما تبرد، ما بجيش جنبها لحد ما تبرد، وتلاقي الوش بتاعها تمسك كده. وبعد ما الوش بتاعها يتمسك كده وتعملوه بصباعك كده وتلاقي صباعك طالع نضيف، بتدهني وشها بمعلقه كده من السمنه البلدي. وبعد كده بقى بتولعي الشوايه بس، ما بتولعيش الفرن البوتاجاز من تحت، الشوايه بس كده بتاخد اللون وتطلع معاكي احلى عزيه هتشوفيها وهتجربيها بالمكونات اللي انا عملتها ديت. والله بجد طعمها زي العسل وريحتها جميل. هنا بقى القرنبيط بتاعنا نشوف استوى ولا لا. كده تمام، انا مش عايزه اسويه قوي. وكده بعد ما اخدت اللون الحلو الجميل اللي انتوا شفتوه ده، شايفين بقى ديت كده الام ودولت ولادها جنب منها، بسم الله ما شاء الله. شكلها حلو وطعمها اجمل والله وريحتها جميله. ان شاء الله تجربيها وان شاء الله هتعجبك. حاجه حلوه كده وحاجه من عندك في البيت، بكوبايه مكرونه وكيلو من الحليب عملنا احلى عزيز. هنا بقى مكان اللبن اللي انا حطيته للعزيه، فمكان ما انا غالياه كده بيبقى عامل ماده دهنيه كده على الجناب. انا مش هرمي اي حاجه من دي يا جماعه، ما برميش اي حاجه من دي. بشويه ميه كده وبتني لما ده كلته وبحطه على الرز بتاعي، بيفرق جدا في طعم الرز. يعني لما بتحط ده على الرز بتاعك بيخلي طعمه جميل افضل كمان من الرز الابيض. شايفين بقى كده انا مش برمي اي حاجه. اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين كده بلم كده، يعني على رأي امي الله يرحمها، لميها تلمك. ما تبحتريش اي حاجه، اي حاجه تعرفي ان انت تستفادي بيها استفادي بيها. دول طبعا كان عنده شويه لبن صغيرين كده، حطيت عليهم شويه ميه وعكرت بهم الرز كده، يعني مش لبن صافي ولا حاجه يا جماعه، لا انا بيبقى شويه لبن صغيرين، لو نص كوبايه من بتاعه الشاي وحطيت عليها شويه ميه وحطيتهم على الرز بيفرقوا طبعا في الطعم. اللهم صل على النبي. ولعنا عليه كده وهنعمل بقى الخلطه بتاعه القرنبيط بتاعنا. بسم الله ما شاء الله. معايا هنا نص كوبايه من النشا، لا معايا هنا نص كوبايه دقيق، ومعايا 3 معالق من النشا، ومعايا معلقه صغيره من اللهم صل على النبي من الكركم، ومعايا شويه فلفل اسود، ومعايا شويه كمون وشويه كزبره ناشفه، ومعايا بيضتين. والبيض طبعا حسب ما انت حابه تحطي، عايزه تحطي 3 حطي، عايزه تحطي واحده بس حطي، دي حاجه هترجع لك انت، دي طبعا حاجه انت بتوكليها لاولادك فما فيش اي مشاكل، اللي انت حابه تحطيه حطي. وشويه صغيرين كده من الملح وشويه ميه صغيرين. احنا عايزين الخليط بتاعنا ده يكون تقيل ما يكونش خفيف علشان يمسك على القرنبيط بتاعنا ويدوله القرمشه الحلوه ويبقى طعمه زي العسل. اللهم صل على النبي. هو احنا حطينا، هنعيد تاني، حطينا ايه؟ حطينا كوبايه من الدقيق و3 معالق من النشا، يعني حوالي نص كوبايه من النشا وكوبايه دقيق، وبنحطه بقى كده وبنقلبه مع بعض. معايا هنا كوبايه تانية من الدقيق، دي بقى اللي احنا هنطلع من الخليط ده ونحط عليه. حطيت عليها ايه؟ حطيت عليها شويه فلفل اسود وشويه كمون وشويه ملح. اما الكركم انا حطيته على الخليط اللي هو الاولاني ده. يبقى انا حطيت في الخليط الاولاني بيضتين وكوبايه دقيق ونص كوبايه نشا او 3 معالق كبار مليانين من النشا وشويه فلفل اسود وشويه كمون وشويه كزبره ناشفه، وزي ما انتم شايفين كده حطيت كمان شويه كزبره خضراء، وهحط عليها كمان سنه كده من هريسه الشطه علشان بتدي طعمها حلو، فيها توم يعني وكده، ومع فلفل احمر وتوم انا حطاها كده في برطمان بحط منها.
هقلب بقى الحاجات ديت. اما اللي هي التغليفه اللي هي في الطبق عباره عن دقيق بس، ما حطيتش معاها نشا وكمون وفلفل اسود وشويه صغيرين من الملح. قلبت كده وبعدين نروح نشوف الرز بتاعنا. الرز بتاعنا بسم الله ما شاء الله. عندي كده زيت مقدوح. الزيت ده يا جماعه مكان تحمير البطاطس، يعني ما مش وحش ولا حاجه. ده انا بمكان ما انا بحمر البطاطس بقلي كده، بسقي منه الرز دايما. اللهم صل على النبي. بقلب الرز بتاعنا كده تقليبه حلوه كده، وبغطي عليه يرد بس دقيقه كده على العين التانية. وبحمر هنا القرنبيط على العين العاليه ديت، وبوطي على الرز بس يرد معايا دقيقه. وبعد كده بنطفي عليه علشان ما يعملش قعر معانا او ما يتحرقش. تاخدي بالك كده دايما، وما تسيبيش الغاز بتاعك والح في الفاضي، لا اول باول كده خلصتي، لا خلاص اطفي الغاز علشان كله تبقى توفير. زي ما انتم شايفين كده حطيت صينيه وفيها شويه من الزيت. هو بيعوز زيت كتير شويه علشان خاطر يغطي القرنبيط بتاعنا. وطبعا الزيت احنا عارفين اسعار الزيت، ربنا يسترها معانا يا رب ويرحمنا برحمته. باخد كده بنزل كده بالقرنبيط في الخليط السائل، وبعد كده تتك عليه وتضغطي جامد في اللي هو الخليط الناشف ده، وتغليه فيها كويس قوي بالدقيق اللي انت شايفاه ده، علشان تطلع معاكي مقرمشه وطعمها زي الفل. اللهم صل على النبي. بتعملي بقى الكميه اللي انت عايزاه، ولا يكون الزيت سخن قوي، يعني اهم حاجه الزيت بيكون سخن جامد علشان خاطر ينزل معاكي القرنبيط في الزيت الساخن. زي ما انت شايفه كده، شايفه بسم الله ما شاء الله، ويطلع معاكي طعمه زي العسل ومقرمش وجميل وزي الفل. اللهم صل على النبي. لو وصلت معانا لحد هنا ما تنسوناش في لايك وشير للفيديو. ربنا يبارك لنا في عمركم يا رب، احسن اخوات في الدنيا كلها، والصحة علينا وعليكم، ويرزقنا ويرزقكم من حيث لا تحتسب. اللهم امين يا رب العالمين. بسيبها كده لحد ما بتاخد لون، وبعد كده بقلب بقى زي ما انت شايفه كده. يعني انت شايفه ما شاء الله اللي بقلبها كده بالمعلقه ناشفه ومقرمشه وجميله وزي الفل ما شاء الله. اعملي بس جربيها بالخلطه ديت، هتطلع معاكي طعمها جميل ومقرمشه ان شاء الله هتعجبك. انا بصراحه كنت يعني ولادي ما كانوش بيحبوه علشان كان بيبقى طري وكده، بس لما عملته بالطريقه ديت بسم الله ما شاء الله بيطلع مقرمش وبيطلع حلو زي العسل، زي ما انتم شايفين كده وشايفين اللون بتاعه بسم الله ما شاء الله. معايا بقى هنا ليمون من اللي انا كنت مخللاه، وده بقى عشان كان في حد صايم يعني وكده وكان هيفطر. وبعد كده بقى نحل طبعا بالعزيزيه الحلوه اللي انتم شفتوها. بسم الله ما شاء الله. ربنا يديمها علينا نعمة يا رب، اللهم آمين يا رب العالمين. مش كل يوم لحمة، مش كل يوم سمك، مش كل يوم فراخ، اللي موجود بيسد يعني، والحمد لله. وربنا يديمها علينا نعمة وعليكم اللهم آمين. عملنا حاجة حلوة كده بكوباية بس من المكرونة، ونص كوباية من السكر، وكيلو من اللبن. عملنا ما شاء الله يعني ديت بتكفي يومين أو أكتر، على حسب عدد أفراد أسرتك يعني. بسم الله ما شاء الله حلوة وجميلة، وأقل منها بيشبع يعني، لأن هي بسم الله ما شاء الله الحاجات اللي احنا حاطينها مخليها طعمها زي العسل. بسم الله ما شاء الله. شايفين بقى بتسيبيها كده. لو انت في الصيف بتحطها في التلاجة، ما انتش في الصيف وفي الجو اللي احنا فيه ده انا ما حطيتهاش في التلاجة، لان الجو لوحده متلج يعني ايه بسم الله ما شاء الله. يعني شايفين كده بتطلعيها بقى هي كده وتشوفي بقى ماسكه ازاي. لكن لو في الصيف حطها في التلاجة، طعمها وريحتها تحفة. جربيها ان شاء الله مش هتندمي ان انت عملتيها بالطريقة ديت، وهتعجبك. ولادك هيطلبوها منك دايما. ولو عندك عزومة، عندك اي حاجة حلوة كده تشرفك قدام ضيوفك، وحاجة مش مكلفة. يعني انت لو بتشتريها من بره يعني عشان هي تقيلة بتوزن معاك كتير، يعني عشان هي تقيلة بتوزن معاكي كتير، فهتلاقي حتة صغيرة وعملت معاكي ميزان وكده. فلما تشتريها كده بتبقى أحسن وأفضل بكتير إن شاء الله، وحاجة موفرة وحاجة نظيفة أنت عاملاها في بيتك. وأترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.